هذا الشوا ديال كوكوط. كتاخدو كوكوط، كتاخدو اللحم على قياس اللي بغيتو نتوما، كديروا فيه الا كان بحال دابا كيلو ديال اللحم كديروا واحد 5 ضروس تاع الثومه صاينين، واحد معلقه كبيرة ديال القزبور يابس مطحون، كديروا شوية البزار والملحه والماء. هادشي اللي كديروا، كتغطيو عليه بالماء من القياس غيطيب اللحم، كتسدوا عليه حتى كتحسوا بان اللحم يعني شرب داك الماء. الا كنتو حليتو الكوكوط ولقيتو اللحم باقي قاصح كتضيفوا الماء سخون وكتعاودوا تسدوا عليها. لقيتو ان اللحم طاب وباقي الماء فيه كثير كتخليوه. المهم كتاخذوا واحد الزلافه من داك الماء، واخا يكون كثير كتاخذوا منه زلافه، ولو بقى لكم الماء في الكوكوط كتخليوه بحال دابا كتشعلوا عليه، كتعريوه باش كيتبخر داك الماء وكينشف هو من ما كتبقى فيه غير ديك الدغميره ديالو، يعني غير الزيوت يطلق داك اللحم. كتاخذوا داك الروز كيتسمى le riz pilaf. كتاخذوا الروز كديروه، كتغسليه الروز داك الطويل، كتغسليه مزيان، كتديريه في المقله، كتزيدي عليه واحد المعلقة على حسب الروز اللي درتو. درتي بحال دابا جوج زلايف ديال الروز كتزيدي عليه واحد المعلقة كبيرة ديال الزبدة عامرة وشوية ديال الخرقوم بلدي، كتديه وتجيبيه حتى كيتلبس بداك الزبده. كتاخدي الكاسرونه كديري فيها، الا كدرتو زلافه الروز كديروا جوج زلايف ديال الماء، كل زلافه كتزيدو كديروا، درتو زلافه كديروا جوج زلايف الماء وكتخليوه داك الماء، ديروا الماء غليان، من الاحسن الماء غليان، لان حنا سخنا الروز ملي قليناه في ديك الزبده، يعني ما خصناش نرجعوه البرودة غادي يشحف. كتزيدوا عليه هذا، كتزيدوا عليه داك الروز وواحد جوج ورق ديال سيدنا موسى، وكتخليو كتغطيو عليه حتى كتحسوا به طاب. هو في داك الماء فاش طاب هو كافي، وكتزيدوا الملحة الكافيه، صافي كطفيو عليه. كتاخدوا داك المرق اللي حيدنا، داك الزلافه اللي حيدنا، كتزيدوا عليها واحد معلقه ونص ديال الدقيق او النشا بعد ما المرق برد، او لا شدوا غير داك معلقه ونص ديال النشا وطلقوها شوية ديال الماء بارد، عاد كتضيفوا هذاك الماء وكتحركي حتى كيعقد. ممكن تاخدي شوية ديال هادو les champignons حتى كتجي زوينه، كتشحروها في شوية ديال الزبدة والبزار والملحه وكتضيفوها على ديك la sauce وواحد جوج معالق كبار ديال la crème fraîche، صافي وكتسخنوها وكتقدموها مع داك الروز كيجي زوين. عاد كاينه الخضرة المرافقة حتى هي كتجي زوينه. كتاخذوا الكوكوط كديروا فيها، كتقطعوا خيزو دوائر هو الاول، كديروا فوق منه كاع الحاجة اللي قاصحة، بحال دابا كنتو بغيتو اللفت كنتو كتاكلوا اللفت ديروه، جلبانه، اللوبيا الخضراء، عاد من الفوق تديروا بطاطا، من الفوق كديروا ال courgette، يعني ال courgette كتقطعوها صبيعات هي الاخرانية، كتديروا des noisettes من الزبده. هاد الخضرة كتجي زوينة بنينه، كطيب في الماء ديالها، يعني ما فيهاش الماء. كديروا الطريف des noisettes ديال الزبدة فوق ديك الخضرة وشوية ديال البزار والملحه، كتسدوا الكوكوط، غير كتسمعوا الصفاره، كتسدوا الكوكوط غير كتسمعوا الصفاره بدات كتصفر، كتنقصي على ديك البوطه لحد زعما يعني على شمعة، كتحسبي ليها ديك 15 دقيقه، صافي كتحلي على الكوكوط ديالك كتلقاي الخضرة طايبه في الماء ديالها وديك الزبيده. اللي داير الريجيم يدير زيت العود، ولكن كتجيب الزبدة غزاله. صافي كتقدموها مع اي مشويات كتجي زوينه. الطريقة ديال اللحم اللي قلت لكم ممكن ديروها للدجاج بحال بحال، كيجي حتى هو بنين نفس الطريقه.